السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم من جديد. معكم ياسمين من قناة لمسات سمسومة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم تجربتي الأولى في عمل تورتة بالجينواز، وإن شاء الله تنال الإعجاب ديالكم. وباش ما نطولش عليكم غادي نخليكم على المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للجينواز استعملت 5 بيضات، 150 غرام من الدقيق الأبيض الناعم، 150 غرام من السكر حبيبات، ونكهة الفانيلا أو أي نكهة كتفضلوها. ونبدأ على بركة الله بطريقة التحضير. نبدأ بتحضير الميرينغ. في إناء فصلت بياض البيض عن أصفر البيض واحتفظت فقط ببياض البيض في الإناء، ثم كنحركو بالباطور أي الطراب الكهربائي حتى كتشكل لي رغوة بهذا الشكل هذا اللي غادي تشوفوا معايا. ثم أضيف السكر حبيبات، كنبدا نضيفه بالتدريج على 3 مرات. وملاحظة البيض ضروري يكون بدرجة حرارة المطبخ وإلا ما غاديش ينجح معنا. بعد ما كتزول الرغوة والخليط بدا كيرجع كريمي أكثر، أضفت الكمية الثانية من السكر، وفي كل مرة أضيف السكر كنستمر بالتحريك. هنا كنضيف الكمية الثالثة من السكر وكنستمر بالتحريك حتى كنحصل على خليط كريمي وكيكون ثقيل. بمجرد ما كنحصلوا على خليط بهذا القوام كيكون واقف كنقلبوا الإناء وما كينزلش بهذه الطريقة، هذا يعني أنه نجح 100%. وكنتقلون إضافة باقي المكونات. نبدأ بإضافة صفار البيض بالتدريج وكنحركه في نفس الوقت. كل مرة كنضيفو صفار البيض ثم كيختفي الصفار مع البياض، ثم كنضيفو مرة أخرى حتى كنكملوه كامل. هنا بعد ما كننتهيو من إضافة كل صفار البيض اللي عندنا كنضيفو النكهة اللي كنفضلوها. أنا هنا عملت نكهة الفانيلا، ويمكن تعملوا أي نكهة أخرى مثل الليمون أو اللوز. ومن الافضل نضيفوا النكهه بعد ما نضيفوا صفار البيض، اي ما نضيفوهاش في الاول باش الريحه ديالها والطعم ديالها كيجي واضح. مع اذا عملناها في البدايه وكنطربوا النكهه كتختفي الرائحه ديالها، وبعد ما كنضيفها كنطرب غير شويه ثم كنتوقف. وكنتقلون اضافه الدقيق على 3 مراحل. كنضيف المره الاولى وكنحرك بهذه الطريقه من الاسفل الى الاعلى، وضروري اننا نغربلوه. ثم كنضيف الكميه الثانيه وكنحرك بنفس الطريقه. ثم كنضيف الكميه الثالثه وكنحرك كذلك بنفس الطريقه، وكنحركو اما بسباتي او طراب يدوي. وهاد المرحله ديال الدقيق ما كنستعملوش الطراب الكهربائي. وكنستمر بالتحريك في المره الاخيره حتى كيتجانس الدقيق مع الخليط. جبت هاد المول ديال الجينواز، عندي فيه 16 سنتيمتر. فرشت فيه ورق المطبخ من الاسفل ومن الجوانب ايضا. الورق كتلصقوه بالزبده باش كيبقى لاصق اثناء اضافه الخليط. واذا كان عندكم المول ما كيلصقش مأكدين منه ما كيلصقش بلا ما تضيفوا الورق، فقط كدهنوه بالزبده وكترشوا الدقيق. هنا كنضيف الخليط اللي وجدت في المول، ومن الاعلى كنوزع الخليط بملعقه باش الكيك ملي يطيب ما يتشققش. ثم كندخلو الفرن ساخن فقط قليل، ما كنخليوهش يسخن بزاف على درجه حراره 180 مشعول فقط من الاسفل. وما كنفتحوش الفرن نهائيا حتى كتمر 45 دقيقه على الاقل. ثم كندخلو عود خشبي طويل، واذا خرج ناشف يعني انها طيبه. واذا كانت الكيكه كبيره فبطبيعه الحال كتاخذ وقت اطول في الطياب ديالها. هنا هذا هو الشكل ديال الجينواز بعد ما خرجتها من الفرن. ومجرد ما كطيب كنخرجوها وكنزولوها من المول باش ما كتعرقش فيه، وكنخليوها حتى كتبرد مزيان عاد كنستعملوها. انا خليتها لمده ليله كامله، وكما انني قطعتها بعد ليله كامله على 3. وبحال اللي كتشوفوا جات منفوشه ورطبه من الداخل، والرائحه ديالها الصراحه كانت رائعه جدا. هنا حضرت الكريمه ديال الزبده، لكن للاسف فشلت معايا لانني استعملت الزبده النوعيه ديالها غير جيده وعملت لي بحال الفتافيت في الكريمه بحال اللي كيبان لكم.
والقوام ديالها جا ما يصلحش نهائيا باش انني نغلف بها الكيك، لذلك قلت نعملها فقط في الحشوه لان مذاقها جا مزيان. ويمكن تعملوا عوض هاد الكريمه الزبده الكريم فريش، كريمه كتكون واجده فقط كطربوها وهي بارده. هنا هاد الكريمه اضفت لها القليل من اللون الاحمر باش كنحصل على لون وردي فاتح، واستعملتها في الحشوه. جبت هنا طبقه ديال الكيك كطبقه اولى ودهنتها كامله بالكريمه، وكنحاول نسبك الكريمه من الاعلى، والجهه د الكيك اللي كتكون هابطه شويه كنحاول نملأها اكثر بالكريمه. وضفت ايضا القليل من اللوز والجوز المهرمج، يمكن تضيفوا اي نوع من المكسرات او يمكن تستغنوا عليهم في مره، ويمكن تضيفوا كذلك الفواكه. وكنعمل الطبقه الثانيه من الكيك وكنحشيها بنفس الطريقه بالكريمه، وكنضيف المكسرات في الاعلى. واكملت العمل بالكريم فريش الكريمه السائله. استعملت هولالا وكنغطي الكيك كامل من الاعلى ومن الجوانب، وما عملتش تغطيه كامله لانني استعملت طريقه التزيين اللي غطت لي على جميع العيوب. والكريمه اللي تبقات قسمتها على 3، الكميه الاولى عملتها في اناء، والكميه الثانيه والثالثه عملتها في اناء اخر. الاولى كنحتفظ بها جانبا، واخرين كنضيف عليهم القليل من الملون الاحمر باش كنحصل على لون اغمق من اللون الموجود في الكميه الاولى، لانني حبيت يكونوا الالوان متدرجين. وكنقسم هذه الكميه الثالثه على الكميه الثانيه، اي انني كنفصلهم على بعضهم، وكنضيف لها مره اخرى القليل من اللون الاحمر باش تكون غامقه على الكريمه الثانيه. ويمكن تستعملوا اي لون اخر كتفضلوه، كما يمكن تستغنوا على الملون وتخليوا الكريمه بيضاء. وبديت بالتزيين. بالنسبه لطريقه التزيين هي اسهل طريقه تقدر تكون بالنسبه للمبتدئات، فبديت كنعمل وريضات بالكريمه بهذا الشكل هذا باللون الاغمق، والوريضات ساهلين جدا، فقط كنضغط. ما بغيتش نعمل ديك الوريضات اللي كيجيو كبارين لانهم كيكونوا صعابين شويه، خصوصا انني باقا مبتدئه في هذا الجيب الحلواني. وكنستمر بهذه الطريقه، وفي كل مره كنعمل لون حتى كنغطي الكيكه كامله. ونفس الامر بالنسبه للاعلى، بقيت ماشيه بالالوان بالتدريج، كنعمل لون فاتح ثم لون اغمق منه قليلا ثم اللون غامق في مره، وبعد ذلك كنكرر العمليه. وحبيت انني نزيد نزين بالعقيق د الحلوى في الاعلى. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالي. الصراحه كتجربه اولى كانت مرضيه بالنسبه لي، وحتى الطعم ديالها الصراحه جا هائل ورائع، ما نكذبش عليكم، جا بحال ديال المحلات، فقط كنحتاج انني نزيد ندرب على الطريقه ديال التزيين. وان شاء الله هاد التورته تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تعطوني الاراء ديالكم في التعليقات، واذا كانوا عندكم شي نصائح على التورتات فكنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بهم. وهنا كنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم، نشوفكم في فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الرحمن، إلى اللقاء.